شباب، اليوم عندنا react على فيديوهات ال AI بتاع التيك توك. اشترهم يضحكوا طبعا اكيد ولا كلهم يظهر لي. خلي compte واحد باش نشوف الفيديوهات اللي عندها بال AI. Let's go، خلينا نتفرج. ما نجيش نبعث وجهي مغطس، نجي سرح كسكين ونحط البهار ونخلص. حكموني بالعين اما عقلي ما يتكسس، نكتب تاريخي وحدي ما نقراش نص. قالوا لي اصبر شويه، الدنيا تتصلح، اما عقرب ساعة تجري وانا ما نحبش نطرح. بقدر ربي نثبت حتى لو الكتوف تجرح. ميسي rappeur، واو، ميسي rappeur. تخيل ميسي كان جا rappeur مش مكون. ها ضربوه، يا ساتر، يلا يلا خلهم. ما فهمتش شنو هي الحاجة اللي تضحك مثلا، حاجة غريبة ما تضحكش. ملوخية بنينة. شوفي زيت كيف يلمع، شوف القطعة هذه لحم طايب على مهل. يا اخي تصفق، ما شاء الله. بالخبز خير، شوفي يا قديش فنان شده. تعرف كل شيء حتى على الصرف الصبر ملوخيتنا. والزيت والبقعه هذه. واو يا عمي، ال AI خطير مش عادي. ميسي ماشي لتونس وياكل ويعمل vlog، what the heck يا عمي. خويا بالله شوية فلوس، جينا من بعيد، ما عندنا حتى شيء نقضيو به. دينار ولا زوج، نخلي لك دعوه طيبه. مدام الله يرحم والديك، اعطيني حاجة نتعشى بها. لا ما عنديش، سامحني. حتى 500 ما تكلفكش، ربي يسهلك. مدام نهارك مبروك سيدي، قلبك ابيض، زيدنا بفرنك. برا توصل صح، يعطيك الصحه، ربي يعاونك. من عندك ربي. يا عمي ميسي رادو فقير ويدبر في الفلوس باش يعيش باش ياكل. What the heck يا عمي، شنو هذا؟ نشوف حاجة تضحك بالكدا بالكدا. سيدي دقيق. اللحم خفيف وزيتون يحكي وحده اهو. شنو تعمل زيتونة في الجدار؟ الجدار كيف القلب، يحب حاجة حيه، زيتونه تبرك الحيط وتخليه يتنفس. والله وينه هاي البرشا. بالصبر يعشق الحيط الحكايه، وما دام في تونس الزيتون دايما حاضر. يا عمي الصراحة ال AI يخوف برشا، بالحق يخوف على الاخر. مشينا نزمرو كي ما ثماش علامة سرة راني يمكن نحسبها بالحق. شوف يا عروسة، أي برا أرقد، ما عنديش منه الجو هذا. شبيك؟ ليلة عرسنا اليوم. راسي يا عمر، تعبت، خلينا هكا، غدوة نحكيو. يا لطيف، حتى ليلة دخلة. ايه رغدي توا. يا عيني. ما تضحكش. مرحبا بكم، شنو تحبوا تطلبوا؟ انا مني كسكروت بالتاي وبزيت سكر لطف. كسكروت بالتاي؟ يا بنتي شنو كسكروت بالتاي في مطعم كيما هذا؟ اطلب حاجة باهيه. باهي باهي، برا جيب لي عجب المرقاز ما تكون معمولة كيف الناس. على عيني. شكون خير؟ ميسي ولا رونالدو؟ رونالدو خير منك. خير مني؟ برا برا من غادي، ما تقعدش جنبي. يا ربي. ليش بيه ميسي تغششك؟ احنا تونسي من زهروني ترميتوس ال 65، وحق الرب الدم للركبه. ميسي يخوف ولا؟ السلام عليكم يا جماعة، أنا نادر مولود جديد، وهي أول vlog متاعي نهربوا من السبيطار. أما بالله جينا للدنيا لقينا روحنا في تونس ونسنسينا بالجدران هذم، إيه الريحة متاع الكلو. هكا تو. عسلامة، أنا شمس الدين. أنا نسرين، راني نفكر في الهروب. ها وانا معاكم. الخطة نهربوا مع 6 فجرا. والباب؟ نخطفوا الكارت مثل القابلة. لينا الكارت. ركزوا، لازم نسكتوا الكلبة متاع الحارس. عندي الحل، جاهزين؟ يا جماعة شوفوني مسجل vlog، يجي نهربوا ولا لا؟ نهربوا؟ اما وين باش نمشيو؟ احنا توا مولودين، بالحق الوضع هنا ما يعجبش، الدمان غالي والحليب مازال ما جاش. والبرد ياسر، حطونا تحت النيون كي البانيو. يا جماعة عديت عام كامل في كرشي أمي تونس. شوفوا عيناته يا عمري. تونس، يا لطيف، ماناش نجي معاكم برا. اش بيك؟ وين ماشي؟ تونس لا. رجع يا ودي. ما عادش نرجع، تركوني يا ربي، حتى علم تونس فوق راسي، لا. ارجع يا صغير. سلام. اللي ما عندوش كتاب يزدب شو ويخرج، واضح؟ انا ما جبتش كتابي. ها احمد، جبت كتاب؟ اي استاذ، جبته. اعطي كتابك لزميلتك وهز دبشك وخرج. بالحق استاذ؟ بالحق، يعيشك. حاضر، شكرا. عليه عليه بالحق، علاش اللي يعملوا كيكات عليه؟ بعد يقول لك تربية، وزارة التربية والتعليم، وزارة التعليم والتربية. اخويا اعمل دغرادي هكا كيما في الصورة، برشا style. عينيك يا بطل، سمعتوا؟ برشا style. دغرادي. حاضر حاضر. شوف برشا روعه. بابا شنو تعمل؟ ما تخافش، يطلع عليك كيف القمر. صغيرك يصير ما شاء الله، ركبنا نسافروا شوية بقى. اعمل دغرادي، شنو هي دغرادي هذي؟ ما عرفش حتى ينطقها. باهي شباب، هنا وصلنا لنهاية الفيديو. حتى شيء ما عندي ما نقول، bye.